السلام عليكم زباين تاعنا الكرام، ان شاء الله تكونوا لاباس وان شاء الله تكونوا بخير يا رب العالمين. خيوتي راهي دخلت كمية سلعة ما شاء الله، بضاعة top، اخر ما صدر ما شاء الله، حاجة fort بزاف. دوك نعطيكم دركا مع بعضنا واش دخلنا ان شاء الله في البضاعة اليوم، نديكوفريو مع بعضنا واش خش. Bon اللي دخلت اليوم خاوتي les pochettes راهم حبات، راهم ما كانش ياسر، يزي يزي ارواح خالي، راهي ما دخلتش ياسر ال pochettes، راهم دخلوا غير حبيبات برك. ها ال pochette 200,000 راهي بها بالسبتة، راهي تتعلق وتتهز اما في زوز، راهي تتعلق وتتهز اما. هادية تاع la main، هادي كي تهزها اما، وهادية انتيا كيما راكي تشوفي يا مدام الله يبارك، هاي تتعلق وتتهز à main. Pochette 200,000 يا خالتي. واش خش؟ شوفوا معايا، حب زيز زيز، خش ال motif هذا، خش في هذا، وخش في هذا، وخش في هذا، ودخل في هذا، ودخل في هذا. اليوم راهو السبت يا خالتي، راهو le 4 normalement. اليوم راهي سلعة اليوم جديدة خلاها مدام. ها السلعة راهي ما شاء الله. هاي اختي العزيزة ما شاء الله، pochette راهي ب200,000، راهي دخلت اليوم ودخلوا غير حبات. خاوتي ما تقعدش يومين 3 ايام وتقولي لي صبري وراحت ال pochette، هاي كمية راهي محدودة. 200,000 الله يبارك، 200,000 200,000 200,000. زيد نعطينا الشال، نعطينا الشال. دخل ال cape هذا اللي الناس كل تكوموندي فيه والناس كل تعيط عليه، راهو دخل وراهو دار غير ب390,000، راهو disponible في محلات صبري مول. فوت فوت، زيدني mode tigre tigre هذا. الناس اللي جات تسقسي على ال cape هذا راهو عاود خش، الناس اللي جات تحوس على ال cape هذا راهو عاود خش. ال cape الناس اللي سقسات عليه راه تعاود خش. دخلنا cape bagage à main ما شاء الله، سلعة 2024 اختي العزيزة، 2025 تقدري تقولي. Les robes تاع 780 اللي سقسيتو عليهم راهم disponibles عند صبري مود. Les robes اللي سقسيتو عليهم راهم disponibles، تاع شراشب تاع الفتول هذوما راهم disponibles عند صبري مود. زيد زيد زيد، دخلنا جلابات ما شاء الله اختي العزيزة، كيما راكي تشوفي السلعة راهي ما شاء الله. دخلنا لكم جلابه tigre بال cuir ما شاء الله ما شاء الله. لا اله الا الله محمد رسول الله، دار 650,000 فقط. ارحي ارحي من اليوم وروح غير الرحي، غير الرحاء اليوم. استناونا اليوم vidéo live غير الرحاء يا خاوتي. اليوم تسمع ببلاش ببلاش، اليوم البضاعة اليوم ببلاش ببلاش. دخل ال manteau هذا والناس كل تستنى فيه، دخلنا لكم manteau ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ال prix تاعو راهو دار غير 980، وراهو حصري عند غير صبري مود. 580 sac جديد خلاه اليوم وين خش هذا جديد خلاه، ومازالت سلعه برا خاوتي، مازالت سلعه برا خاوتي. اللي يحوس على la robe هادية راهي disponible عند صبري مود 750 برك اختي العزيزة. هادي راهي 500,000، واليوم يتهز قشطه الصيف كامل. اليوم رانا بدينا نديباراسيو اخوتي في سلعه الصيف، رانا بدينا نديباراسيو فيها، يعني اللي ما جاش اليوم راهو تكلح. اميره العرب بارفان ولا déodorant ولا واحد بارفان 380,000. مرحبا بك. Déodorant تاعها 95,000 كيما راكم تشوفوا اختي العزيزة. مرحبا بكم. 750,000. فوت فوت فوت. دخلت la robe هادية وراهي disponible وراهي حصرية عند صبري مود باقل اسعار، راهي دارت 780,000 عند صبري. mode. مرحبا بكم، 780. فوت فوت فوت، ارحي السوق برينجو، ارحي السوق برينجو. وراهي دخلت la robe هدية، راهي دارت 990 الف. ارحي يا برينجو، ارحي، ما يباتش، ما فيهاش يا خالد، ما فيهاش سلعة تبات يا خالد اليوم. وراهي دخلت هادي، راهي شوف غير جديدة يا خالد، راهي 680 الف اليوم. بربي ان شاء الله غير الاسعار العالمية، بربي ان شاء الله غير الرحى غير الرحى غير الرحى. 980 الف باطل. ودخلت la robe هدية، راهي دارت 980 الف، راهي متوفرة عند صبري mode بأقل أسعار. دوك نحط لكم الفيديوهات و les photos تاعها باه تشوفوها بإذن الله تعالى. أيما مدام اختي دخلت la robe هدية، راهي disponible عند صبري mode بأقل أسعار، بأقل أسعار. روب ولا أجمل ولا أروع، 880 ألف أختي العزيزة، 880 ألف. فوت فوت أختي مدام. ودخلت la robe هدية ما شاء الله 880 ألف. دوك نحط لكم les photos بربي إن شاء الله. سينما سينما يا أختي العزيزة، سينما. اجبد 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 اجبد. سلعة راهي ما شاء الله، السلعة راهي لوز عند صبري mode. دخلت la robe هدية قتال أختي العزيزة، قداه دار؟ 980 ألف فقط، 980 ألف، 980 ألف ما شاء الله. عندنا أقل أسعار إن شاء الله، وعندنا أحسن الموديلات التركية ما شاء الله. مدام ما شاء الله أختي، يا مدام يا مدام. أختي العزيزة دخلت la robe هدية ل 1150 لا والو، ها 880 ألف فقط، 880 ألف باطل. مدام أيمن، السلعة جديدة أيمن، ما خربتوها لناش. بضاعة راهي الله يبارك اليوم خاوتي، بارطاجيو maximum، بارطاجيو maximum. les pochettes كيما قلنا وذكرنا، ال pochette تاع 200 الف راهم دخلوا، ما دخلتش كمية كبيرة. دخلت la robe تاع 750 ما شاء الله. روح روح روح. روب حجاب هذاك ما شاء الله. تشوف شكرا تاع les manteaux، تشوف جبد حل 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 حل، جبد شوف ال pochette هذيك جديدة خلاها هذيك. شوف يديك la robe ما شاء الله اختي العزيزة، 780 الف متوفرة عند صبري mode. اتشا اتشا اتشا. شوفوا هذاك ال sac اللي دخلناه لكم، pochette ولا اجمل ولا اروع ما شاء الله، داير غير 680 الف فقط. sac pochette ما شاء الله 680 الف. مدام اختي دخلت la robe de soirée هديه، ودخلت فيها les tailles، الناس اللي جاونا على les tailles 1650. نعتنا ما فون arrière، لازم تكون intelligent في اللقطة كيف هذه. دور تشوفها بابا، كي l'avant كي l'arrière ما شاء الله. تشوفي ساعة، تشوف زدني ال sac هذاك، زيد زدنا دخلنا لكم sac Louis Vuitton هذا راهو دار 480. زيد زيد زيد، فوت فوت، صاي صاي، فوت فوت. 480 اختي العزيزة، فوت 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 فوت. في ساعة في ساعة في ساعة. دخلنا لكم ال pochette هذه اختي العزيزة، راهي دارت 680 الف، راهي متوفرة عند صبري mode بأقل أسعار. زدنا دخلنا لكم ال sac هذا نص شتوي 480 ألف، راهو متوفر عند أقل أسعار عند صبري mode. دخلنا لكم la robe هادية، راهي دارت 750 الف، راهي بأقل الأسعار، راهي متوفرة عند صبري مود. هاتشو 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 في ساعة ذاك الكوبون. هاتشو دخلنا لكم رولاوات تاع الكوبون، ما شاء الله. قطيفة راهو دار، واش عندنا؟ رانا دخلنا لكم رولاوات تاع قطيفة، ما شاء الله. شوف ال motif الاول، شو حل عندك. القطيفة هذه راهي دارت 250 الف، القندورة مرولاوات. وعندك ال motif الثاني، ها راهو دار 250 الف للقندورة. هاي زيد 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 زيد، راح تشوفوا سلعة اليوم ما شاء الله، راح نبداو نبيبليو فيها في الفيسبوك ان شاء الله. تشوف شكراطة les manteaux وتشوف البيجاما، تشوف في ساعة تشوف. واش عندك يا اخت؟ ايوا انا ما جيتكش ما جيتكش. كانكش مدام، كانكش شكون كان؟ اخويا اللي غطى القطيفه تاع 280 كاين. اللي غطى القطيفه جل القطيفه كاين double XL. وهذه version واقع 300، هاي الموديل تاعها كملتها دافعه. عطاها 20,000 هاي من عطاها. زيد خويا، ما مرت العرب بارفان كاينه كاينه صحيح. عطاك الصرف صحيح، قداه قداه عندك. شكرا، صح عليك مدام. شوفها هيك حل فاترينا تلقى بارفان بقات غير بوردو برك. déodorant بقات، بارفان بقات غير في ال rose هاك شم، و déodorant هاي كاينه في حل تشوف بيي هاي تشوف هذا تاعك هذا تاعك. تشوف هتشوف في ساعة، تشوف هنا تشوف. سامحونا خيوتي، راهو الغاشي في الحانوت، رانا ما قدرناش. شكرا، سامحونا على الفوضى، وكم بعد كي ننظموا الدنيا ان شاء الله ندير لكم فيديو live عالمي باذن الله تعالى. هتشوف les manteaux اللي دخلوا، تشوف البربري، تشوف هتشوف البربري. دخلنا لكم manteau بربري داير 1100 في ال solde، 1100 في ال solde، manteau بربري 1100 في ال solde. واحد زيد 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 زيد. دخلنا لكم تاع tatou دار مليون في ال solde مدام، مليون في ال solde. زيد زيد زيد، بلاش سلعة والله بلاش. هذا 3 pièces راهو دار مليون في ال solde. حبت تبان الحاجة واش عندي، حبت تبان في ال live. حبيتي ها زيدي حتعدي. استنى ما استنى، واش بيك يما مشرعة طول. اعطيني واحدة هكا واحدة هكا. عندك هذا تريكو والفيستا وال manteau، اليوم راكم نحطوه تريكو ها هو وهديه والجيلي تاعو راهو دار مليون. نعتنا هذا تريكو، هذا السروال، زدنا عطينا ال manteau ها دار مليون. ها ما شاء الله السلعة مسامحونا راهي من الشحن ملزوزه في بعضها. هذا تاع البرادا، هذه la tenue تاع البرادا. خير عندك التريكو والسروال وال manteau راهو دار مليون ما بعضاهم. ها راهو دار مليون ما بعضاهم اختي العزيزة. الزيت تاع اميره العرب فض اختي العزيزة. واش نمدولك؟ قداش 380 و 95. دقيقة برك خاوتي سامحونا. او ال manteau تاع البربري خش وتاع الفيرزاتشي خش وخشوا. ها زدنا عطينا هذا، زدنا عطينا هذا برك في ساعة بالخف. نعطينا les manteaux تاع في ساعة. راهو خش البربري وخش الفيرزاتشي، والفيرزاتشي اللي في البلاكه في ظهره. زيدنا الفيرزاتشي اللي في البلاكه في ظهره، زيدنا البلاكه اللي فيه البلاكه في ظهره. زيد زيد اجبد اجبد. زيد هذا، زيد الجيلي هذا، ها زيد الجيلي هذا. وراهو خش الجيلي تاع 750. الناس اللي جاو على taille مازال عيط له عيط له. شكون السيد؟ ها سفيان سفيان سفيان. عطاك 380 و 95 الف. خلصت فيها 475. عنده بارفان و صاير. d'origine. OK، راهي دخلت ال gilet هذه اللي الناس تحوسوا عليها كل، راهي disponible دركا في المحل. مرحبا بكم. وخش ال manteau تاع مليون اللي كنتوا تحوسوا عليه الكل. عندك اي ما تبان، عندك اي تصور. راهو خش ال manteau خاوتي، راه الدنيا داخله بعضها وعندنا الغش وخايفنا نحكمو كاش واحدة. مالا نقول لكم اخاوتي دوك نحط لكم les photos خير. السلام عليكم وشكرا جزيلا.